السلام عليكم. انا معكم اليوم عاوتاني باش نشرح لكم كيفاش تخدموا. دابا هذا لكم باش تخدموا الدرس 3 فوق منها 3. المهم كتبدا دريسه حدا دريسه، كدير 3 دريسات 3 وكتزيد شوية بعد شوية. المهم بلاصة الدريسه وصافي كتخليها خاوية، كدير عاوتاني دريسه اخرى 3. كنتمنى يكون كيبان لكم كلشي. وليت كنقرب لكم الكاميرا مزيان حيت كتقولوا لي ما كتشوفوش مزيان داكشي اللي كنشرح. المهم كنتمنى الاخوان يشتركوا في القناة ديالنا، حيت ما يمكنش ليا غادي نبقى نلوح لكم في ال groupe اي حاجة كنصورها نلوحها لكم، حيت الناس ديال ال groupe راه حتى هما راه عندهم يمكن ما كيساليوش بزاف باش يلوحوا لكم التصاور ديالنا يوميا، بالضروري خاص يقبلوهم هما. اشتركوا في القناة وبقاو تشوفوا يوميا، حيت يوميا ممكن نلوح لكم فيديوهات يوميا. المهم كتبقى غادي مع 3 3 3 بحال هكا، 3 1 3 1 3. المهم حتى كتضربوا دوره كاملة على لكم، كتضربوا عليه دوره بحال هكا 3 3 3. كتجيو هنايا هذا بلا ما كتقطعوه، الا كان الدرس لون واحد بلا ما تقطعوه، الا كان جوج الوان هذا كتدخلوه هنايا، كتدخلوه هنا وكتقطعوه هنا صافي، وكتبداو عاوتاني اللون الاخر. هذا لون واحد بلا ما تحتاج لا تقطعو لا والو، كدوز به نيشان. كدير عاوتاني كيما بديتي الخريط شد شوية. المهم كتحاول ما يبانش ليك الخيط على برا، حيت الخيط الا كيبان صافي ما كاين والو، ما كاين والو الا كان الخيط كيبان. المهم كتنزل، نقرب لكم شوية. نزل هنا كتضرب جوج ضريبات عاوتاني كتطلع الفوق، كدير عاوتاني دريسه كتقاد تشدها مزيان بيديك بحال هكا، كتضرب ليها جوج ضريبات عاوتاني الاخرى ضرب ليها جوج ضريبات. غادي معاكم شوية بشوية باش تفهموا. كدير عاوتاني دريسه، حاولوا تخدموا بسميتو بالطرسان، شي حاجة تكون مبرومه، حيت الطرسان كيكون مبروم مثلا كيكون مبروم الجهة الاخرى، والمفتل كيكون مبروم بالعكس. الا كنتي كدير بحال هكا، كدير بحال هكا الطرسان وكيبغيش يدير لك الطرسه، الا كنتي كدير ليه بحال هكا وكيتحل، عرفي راه مفتل هذاك ماشي الطرسان، يعني مبروم بالعكس. الطرسان كيكون مبروم خاص للضرس. ديما قلبوا على الطرسان حيت الطرسان هو ديال الضرس. صافي نفس سميتو كتبقى غادي معاه بحال هكا صافي حتى كتكمل عاوتاني لكم. فاش كتلقى شي حاجة بحال هادي مثلا بحال هكا، حيت الطرسان ضروري كتلقى فيه بحال هاد المشاكل، ممكن الا كان الا كان شي حاجة بسيطة بحال هكا تحيدها، ما كانش كان شي حاجة ما يمكنش تجوزها كتقطعو هنايا، كتدخلو هنا، كتقطعو وكتبدا عاوتاني واحد جديد من هنا، ما كيبان ما والو، كيبان بحال لا ما ملاقي ما والو. بحال هذا فيها شي حاجة صغيرة ماشي مشكل. المهم نفس سميتو 3 على 3 على 3، كتبقى تعاود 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 صافي حتى كتولي كتخدم جلابه وحده صافي، كطيح على داك الدرس، كتعرفو كيفاش داير وكيفاش يتخدم. نتمنى لكم نهار مبروك، وما تنساوش ديروا اشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد والفيديوهات، حيت وقت ما نشر شي حاجة يمكن غادي تولي تطلع عندكم وتشوفوها. واللي تفرج في شي فيديو راه غتبان ليه السمية ديال القناة لتحت. الورود للتعليم الدرس التعصاب، كتكليكي على ديك السمية كتخرج لك القناة ديالي، غتبان لك اشتراك تما ولا subscribe، كليكيو عليها على حسب كل واحد باللغة اللي مخدم في التليفون، وكليكيو على ديك الفيديو راه غتبان لكم لتحت فيديوهات، كتكليكيو عليها كيخرجوا لكم جميع الفيديوهات اللي عندي، واللي يعجبكم تفرجوا فيه، ممكن تلقاو شي حاجة تما اللي تفيدكم. الله يسهل على الجميع، كنتمنى لكم النهار يكون زوين وتهلاو في راسكم، الله يعاونكم.